تمام. عندي مشاركة ممكن؟ الإمدام من الحنيني. خلنا نسمع. تفضل يا شيخ. خلنا نسمع مشاركة أبو منصور. لا مو إنشاد أبشركم يعني. قلت خلنا نسمع مشاركة. إيه عندي مشاركة. عندي أبيات أنا أحبها جدا جدا للشاعر المتميز عبد الله علوش. أتوقع تعرفونها. نعم. اللي يقول ودك بخلك. لا يقول على حسب ما مرني. من تجارب الأولين. من تجارب الأولين. يقول على حسب ما مرني. تفضل. يقول على حسب ما مرني. كيف؟ لجج. على حسب ما مرني ومن تجارب الأولين وجهة نظر ويجوز فيها الاتفاق والانقسام اترك مسافة كافية بينك وبين الآخرين بعض البشر ودك حدود المعرفة معهم سلام سلام واصمت ولا تحرص على كثر الكلام الصمت زين زين اللي سكوته ساترة يمكن يعريه الكلام الكلام وإذا تكلمت احذر تكون أطول المتكلمين السالفة لا طولت يضعف معاها الاهتمام تمام وامزح ومزح باللسان أخير من مزح اليدين الشمران لازم يكون موجود امزح ومزح باللسان أخير من مزح اليدين مزح الرجال العاقلة على حدود الاحترام واضحك ولا تضحك برفع الصوت رفع الصوت شين من الأدب والذوق عند الضحك ضحك بابتسام وكرم وكرم وبيبان الكرم واجد ولا يحتاج دين وترى الرجال كرامها ما هو في كثر الطعام واحلم ولا تعجل ولا تغضب ولا تشري بدين وشاور ولو رايك معك لا شرت عداك الملام وإذا شريت بدين لا تبطي على المتجملين كل حلاله غالي عنده ولو إنه ما يسام ولا جاك مديونك معه بعض الوفاء وبعضه الحين فاستد باللي جاك وش دراك لله الدوام وترى التغافل وهذا أحبه جدا يقول وترى التغافل فيه لذة وانشد المتغافلين وإن جات كلمة توجع طلقها مع سرب الحمام وارضى ليا جاك الرضى لو العذر ما هو سمين وترى التسامح ميزة السادة رفيعين المقام وصادق وإذا صادقت ما جربت ما صادقت لين إما يطول بك السهر ولا يطيب بك المنام واصدق مع نفسك وتلقى نفسك من الصادقين والنفس خيل إبليس لا تعطيه نفسك والجام وإذا نصحت تنصح خفا لا تفضحه في الحاضرين ترى الرجال يقودها لنلحك يقود الخطام ولا تواضع ولا تواضع في حضور العالم المتكبرين تكلم بنفس الطريقة معه وبنفس النظام واخلاقك وتواضعك عامل بها المتواضعين ونصف الأدب مجاملة جامل ولا تجامل لئام وإذا تسولف عن طموحاتك مع المتفرغين كنك تسولف للنصارى في الحلال وفي الحرام والعمر ما هو فرصة واحدة ولا هو فرصتين مع كل مطلع شمس لك فرصة وخطوة للأمام وهذا ولا زلنا تعلمنا الليالي والسنين والعلم أخير من الجهل والنور جل يا الظلام سلامتك كلمات مين هذه كلمات عبد الله علوش والله مشوناه من الشاعر الله اللي يتامل في القصيده ترى كلها من تعاليم الدين.